السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن إلى كل من لديهم تساؤل عن لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، نؤكد بأنه كل شيء على ما يرام، كل شيء تمام. بالطبع دوائر الهجرة بأمريكا تشتغل على الملفات بشكل منظم، ليس هناك من مشكل. ولكل من لديهم تساؤل عن أسباب تأخر لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة، نؤكد على نقطة مهمة قبل الإجابة على هذا التساؤل المهم الذي هو مطروح من طرف العديد من الإخوة والأخوات المتابعين للقناة، سواء الجدد والقدماء. وبالنسبة للنقطة المهمة لمن فاتتهم برامج مهمة عن لم شمل عائلي، وأخص بالذكر لم شمل الإخوة، سبق لي بأنني قمت بتنزيل برامج مهمة سلطنا الضوء على كل ما هو مستجد وما هو مستور وما هو يطرح فيه التساؤل عامة عبر حلقات بالقناة. ممكن أن تقوموا بالعودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، لأنه البرامج التي قمت بتنزيلها عبر القناة كلها تصب في كل ما يتعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء عن طريق لم شمل عائلي أو عن طريق قرعة أمريكية أو عن طريق فيز أخرى مختلفة. وأكيد هذا لتلبية مطالب كل المتابعين للقناة بدون استثناء، زائد البرنامج المعروف في القناة المتعلق بأسئلة وأجوبة الذي أجيب فيه على أسئلة المتابعين للقناة. وأكيد برنامج اليوم عن سبب تأخر لم شمل الإخوة، أسئلته جميعها مطروحة من طرف المعنيين بالأمر عبر القناة. وبعدما وضحت لكم نقاط مهمة، أنتقل بكم إلى بيتي القصيد عن سبب تأخر لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. سأجيب بالواضح بأنه هذه الفئة المحسوبة على لم شمل عائلي من طرف الإخوة حاملو الجنسية الأمريكية لإخوتهم لا تمنح ولا تعطى لها الأولوية لتسريع الإجراءات في سنوات قليلة، بل هذه الفئة أي لم شمل الإخوة إجراءاتها تأخذ سنوات طويلة، قد تصل إلى 14 سنة كأقصى حد. ولكن هناك بعض الملفات قد تأخذ أطول من هذه المدة، وهذا ملحوظ عن تجربة، لأن هناك إخوة تواصلوا معي بلغت إجراءاتهم 14 سنة ولا زالوا ينتظرون التوصل بالموعد لإتمام إجراءات الحصول على الفيزا. ورغم هذه المدة المذكورة والمحددة ب14 سنة، بالطبع أتمموها ولا زالوا ينتظرون دورهم للحصول على الفيزا. بالطبع انتظارهم هو معلق بين قوسين، أي أنهم يطرحون التساؤل لماذا هذا التأخير. نؤكد على هؤلاء الطارحين لسؤالهم صبرا جميلا، لا تقلقوا، رغم التأخير فأنتم صبرتم المدة الأطول، أما المدة المتبقية نعتبرها الأقل، والمتبقي من المدة المنتظرة هي مدة قليلة لإتمام الإجراءات. ويجب أن لا تقلقوا، مسألة وقت، وإن شاء الله تتمموا إجراءاتكم بخير وسلام. ونؤكد بأن هناك إخوة قد أتمموا إجراءاتهم في المدة المحددة السالف ذكرها أي 14 سنة، فقط هناك فارق واختلاف في دراسة الملفات المتعلقة بلم شمل الإخوة. كذلك نؤكد بأنه التأخير المتعلق بلم شمل الإخوة كما ذكرنا إن تأخر لسنوات، فهذا عائد إلى أنه إجراءات هذه الملفات المتعلقة بلم شمل الإخوة تأخذ وقتا أطول لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. هذا عادي لأنها لا تعطى لها الأولوية، أي هذه الفئة أي فئة لم شمل الإخوة. ونؤكد بالطبع تأخذ وقتا أطول من الملفات التي تعطى لها الأولوية، مثلا لم شمل الأزواج والأبناء سواء تحت أو فوق 21 سنة غير متزوجين، وكذلك الوالدين. هذه الفئات دراسات ملفاتها تأخذ لدى دوائر الهجرة
وقتا أقل وأقصر من ملفات لم شمل الإخوة، بالطبع لأنها تعطى لها الأولوية. ونؤكد إجراءاتها لا تأخذ وقتا أطول لدى دوائر الهجرة، عكس لم شمل الإخوة يأخذ وقتا أطول، لهذا لا تعطى له الأولوية، وهذا في حد ذاته يؤخر إجراءات لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة. لهذا تأخذ إجراءات لم شمل الإخوة إلى أمريكا وقتا أطول من الفئات التي ذكرناها لكم. وكذلك لا ننسى بأنه لم شمل الأبناء متزوجين يأخذ وقتا أطول كذلك. إذن التأخير المتعلق بلم شمل الإخوة كإجراءات إلى الوصول لنقطة الفصل والحسم يجب أن نعطيه وقته المحدد، ويجب تقبل المدة التي قد تزيد على المدة المحددة المذكورة كأقصى مدة، وهي 14 سنة. هذا لكي لا تحبطوا أنفسكم ولكي لا تفقدوا الأمل، لأنه ما بعد الموافقة لملفاتكم لدى دوائر الهجرة فالقانون المتعلق بلم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة يأخذ وقتا أطول لعدم إعطاء هذه الفئة الأولوية، ويجب تقبل الأمر كيفما هو. وعندما ستتم النهاية من دراسة ملفاتكم بشكل نهائي لدى أنفاسي أي ناشونال فيزا سنتر، ما بعده فيه خير، لأنه السابق من الإجراءات المتعلقة بملفاتكم قد تمت الموافقة عليه، أما القادم كله فيه خير بحكم الموافقة الأولى، فقط مسألة وقت لدى أنفاسي. وعندما يجهز الملف بشكل نهائي للمقابلة على حسب الترتيب والتاريخ ودراسة الملفات، يتم إرسال الملفات الجاهزة للمقابلة لأجل إتمام الإجراءات وحصول المعنيين بلم شمل الإخوة على الفيزا بسلام. إذن نؤكد من جديد إجراءات لم شمل الإخوة رغم أنها تتأخر عليكم، ففي نهاية المطاف سوف تتحصلوا على الموعد للحصول على الفيزا بالسفارة الأمريكية ببلدكم الأم. فقط لازم عليكم أن تصبروا ريثما يحين الدور عليكم بالترتيب لكي ترسل لكم رسالة الموعد للحصول على الفيزا من هذا النوع أي لم شمل الإخوة. ونؤكد الإخوة الذين لا زالوا مقدمون حديثا للم شمل الإخوة ويسألون عن متى التوصل بالموعد، نؤكد بأن هناك مقدمون منذ مدة وسنوات طويلة بتاريخ قديم ولا زالوا ينتظرون، مرت أعوام ولا زالوا في انتظار. فإذا أنتم مقدمون حديثا فتصحيح المفاهيم لكم هو كالتالي: عليكم انتظار المدة المحددة السالف ذكرها وهي 14 سنة كأقصى حد. ممكن المدة المنتظرة قد تزيد على هذه المدة المذكورة لكم. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، وأؤكد للإخوة الذين هم ينتظرون بصبر وتأخر عليهم الموعد لإتمام إجراءات الحصول على الفيزا لعائلتهم، في حالة وجدتم أن التأخير يتجاوز المدة المحددة بمدة أطول، فعليكم في هذه الحالة أن تقوموا بالإجراء الاستباقي، وسبق لي أن أكدت على هذا عبر القناة، وهو التواصل مع National Visa Center Embassy لإرسال رسالة له لمعرفة سبب تأخر الموعد. عليكم قد تجاوزت المدة المحددة أو الحد الأقصى للم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة، وأكدنا على 14 سنة كأقصى حد. هذا الإجراء ملزم به الإخوة الذين هم مقدمون منذ فترة طويلة ووصلوا للحد الأقصى للحصول على الموعد للمقابلة. هؤلاء هم المعنيون بهذا الإجراء الاستباقي للتواصل مع National Visa Center Embassy. أما الذين هم مقدمون حديثا هم غير ملزمين بالاشتغال على هذا الإجراء الاستباقي، فقط عليهم متابعة مسار ملفاتهم خطوة بخطوة إلى أن نصل إلى المدة المحددة للم شمل الإخوة. آنذاك يحق لكم الاشتغال على الإجراء الاستباقي للتواصل مع أنفاسي. ونؤكد في حالة التأخير فوق المدة المحددة للم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. أما بالنسبة للم شمل الأزواج والأبناء سواء فوق أو تحت 21 سنة ولم شمل الوالدين، بالطبع هذه الفئات يعني المواعيد هي مسترسلة تسير في مسار منظم وبجاهزية
محكمة من طرف السفارة الأمريكية، ليس هناك من مشكل. أما بالنسبة لشمل الإخوة إلى الولايات المتحدة، كذلك هناك مقابلات تتعلق بهذه الفئة، ولكن قليلة، بحكم هذه الفئة كما ذكرنا وسبق الذكر بأنها تأخذ وقتا أطول كإجراءات بالولايات المتحدة الأمريكية. أتمنى أن تتم إجراءات كل من يعنيهم الأمر بخير وسلام، وفي حالة أنه لديكم مستجدات لحصولكم على موعد للمقابلة، ونؤكد على الذين لديهم شمل الإخوة، فممكن أن تشاركونا التجربة عبر القناة، وهذا سوف يظل في ميزان حسناتكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف، وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحوها كتعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.